طبعا هذا ال package شي حلو، هذا ال package شي كلش راقي. هذا كريم للايدين وكريم للقدمين. شنو هذا شي يسوي؟ هذا مبيض ومرطب بنفس الوقت، بس الافضل ان تخلون مقشر قبله. انا على طول انصح بهالشي، مقشر تتقشر به الرجل او تتقشر به اليدين، يعني يتدلك ربع ساعة 10 دقائق، ونوب ينغسل ينشف. خلون للايدين، خلون للرجلين، للنعومة وللتشققات وللجفاف اللي موجود. شغلتين حيل حيل top قلوب والله. اثنيناتهم ب15,000، هذا الباكيت وهذا المقشر، اثنيناتهم ب15,000. توصيل بغداد 5، محافظات 8. عنواننا بغداد، الحرية الثانية، قرب البريد أو قرب العيادة الشعبية. اسم المحل كوزمتك دانيال.